نعود إلى المغرب لا نريد شيئا. فئران الأطلس بهدفين مقابل صفر. والله العلي العظيم تنهزو. زينة. السلام عليكم الدراري الدريات، ثاني عليكم بخير. المهم مرحبا بكم عند خوكم واعر، قناة سميتها واعر بالطبع، راه ماشي انايا. اليوم راه خسرنا في الماتش وما عندنا ما نديرو، هادشي قدر الله وداكشي فيه شوية تخلويض، لا ما تعمقوش في هادشي بزاف. المهم الفيديو جيت انايا، راه دابا شحال الساعة؟ نكذبش عليك، 3:49 ديال الليل، وشفت واحد الفيديو ما عجبنيش، ديال واحد الجزائري كيفاش كيرد على المغاربة ملي خسروا، زعما كيرد عليهم بواحد الطريقة راه حشومه عليه. وقبل ما نبداو الفيديو ما تنساوش تخليو لنا اللايكات ديالكم والتعاليق ديالكم وشي abonné باش نطوروا في المحتوى ديالنا ان شاء الله. راه تبارك الله الفيديوهات كيطلعوا ولكن التفاعل عندي ناقص. ما تنساش تخلي معاك like، ما دير والو، غضرب هذاك like. كما لكم انا ديما كنضحك اليوم طالع لي بزاف شوية لان راه خسرنا، ولكن ما عندنا ما نديرو، الحمد لله على كل حال، الحمد لله. هادشي اللي غنقول، ما عندنا ما نديرو. المهم بلا ما نطول عليكم نشوفوا الرد ديال الدري الجزائري فاش خسرنا، كيفاش الطريقة اللي رد علينا بها. مرحبا بكم اعزائي واعزائي المشاهدين في حلقة التنمر. يا دراما كي داير خوتي، دكوهم دك، راني نقول لك عودوا الى المغرب لا نريد شيئا، عودوا الى المغرب، توحشنا بوز الايادي، لعنة الله عليهم. يقلبز الطواجين المغربية التي تسمى بفئران الأطلس بهدفين مقابل صفر. الهدف الأول كان من توقيع ولد فايزة الذي فرح خوالو، ورسميا المغرب تفوز بثامن كأس العالم. الصراحة ما لقيتش ما نقول على هذا الفيديو اللي دار، ماشي غير فيديو واحد، راه فيديوهات هما غنكملوهم دابا ان شاء الله. شنو نقول لك، الله يهديك والله يهدي حتى المغاربة ديالنا اللي كيديروا شي فيديوهات كيتنمروا على الجزائريين، راه لا اله الا الله زعما وصافي. هادشي كيضر في الخاطر الصراحة، هي خسرنا هي، ولكن اش غدير، قدر الله ما عندنا ما نديرو. المهم انا ما غنجاوبوش، نتوما راه في الكفاية، نتوما راه غتجاوبوا في التعاليق، وانا متاكد غيشوف هاد الفيديو هذا، نتوما غتجاوبوا في التعاليق. ومن مصادر موثوقة اشرف حكيمي قال لهم c'est vrai خسرنا الماتش، بصح قال لهم ما تقلقوش هذه غير الخطة أ، قال لهم غادي نطبقوا دروك عليهم الخطة ب. قالوا له شي هذه الخطة ب؟ قال لهم سوف نفوز عليهم في الايميل بعد 3 اشهر. المغرب تخرج مرفوعة الأرجل. حبينا ولا كرهنا شريكي، عندهم équipe forte، الله يعطيهم الصحة. حنا الشعب الجزائري نعترف بأن المغرب أفضل دولة في العالم في تقبيل الأيادي. كلكم خاوة خاوة وماشي عداوة. أنا واحد من الناس أحب المغرب وأصلية في وقته. دابا دخل الصلاة مع المغرب، ما خلاني ما نقول، أنا راه ما خلاني ما نقول هذا. الله يهديه، هادشي اللي غنقول ليه، نعاود نقول ليه الله يهديه ولا لي الفتنة. هادشي راه كينوض الفتنة ما بين المغرب والجزائر. عاوتاني واحد ثاني يشوف الفيديو غينوض حتى هو غيهضر عليه، غيقد يسبو شحال من حاجة. انا مازال فهمتي ما نقدش نخسر الهضرة ولا شي حاجة، راكم عارفيني، راه عارفين اش كاين. ما خلاني ما نقول. نتوما قولوا لي في التعاليق، نتوما دبر راسكم، هضروا في التعاليق، عبروا على راسكم، ديروا اي حاجة. المهم هو متاكد بان هذا الفيديو غادي يشوف، غادي يشوف، ما شافوش غدا يشوفو بعد غدا، ما شافوش بعد، المهم غادي يشوف هذا الفيديو هذا. مازال فيديوهات عندي، تبعوا معايا. ومع التالي ما بقيت غير نقول لكم الله الوطن مبابي، الله الوطن ديمبيلي. قال لك الله الوطن مبابي. اودي اخويا الله يهديك، كنعاود نقول لك الله يهديك. وهذا الشيء راه ما كيضحكش، هذا الشيء راه ما كيضحكش الصراحة. حتى هي رديتي ضحك ولكن راه ما كيضحكش هذا الشيء. ثم قال ماذا؟ في هذا العام المغرب هو اللي غادي يدي كاس العالم. تلفقيه دخل معاه في هادشي دابا تلفقيه اقسم بالله هذا العام عطاه منين يدوز. والله العلي العظيم تنهزو. الا ما هزيناش اما تسنى تطلعوا على الفيديو غتقول لي الفقيه والله حتى عندك الحق. وهي الصراحة السي الفقيه، واه الزينة الزينة. واه خسرنا. خسرنا خسرنا خسرنا، جانا الكاس. اش غدير؟ قدر الله. نكملوها بواحد الفيديوهات. اصلا حنا كتنمروا على راسنا، غنشوفوا واحد الفيديو شنو داروا فيه. حنا اصلا منمرين على راسنا بلا ما تحتاج شي واحد يتنمر علينا، حنا كنديروا فعله وكنوصوا عليها. القجع مع اللعابه في الطيارة. الصمتة، وانت دير الصمتة، دير الصمتة، دير الصمتة، دير الصمتة، دير الصمتة مقادة مقادة. ها الصمتة كي تدير. لهذا بلا ما نحتاجو شي واحد يتنمر علينا. ها العرب. زربات هادي، زربات في الفيديو هادي دارت زربات. بغينا نعرفو شي خبار عليها. هو طلع الصراحة حنايا قاس عليه هادي ديك فرنسا. وحنا مشينا حنايا صافي. وهذا هادشي اللي كان في هاد الفيديو هذا. المهم ما تنسوش كاملين تردوا على الصديق ديالنا الجزائري في التعاليق. انا ما قديش نقول له شي حاجة لان ماشي من الطبيعة ديالي نسب شي واحد هنايا. سبحان الله انا بحال هكا داير، ما فياش داك الشيء. المهم احنا وصلنا لنهاية الفيديو، وردوا عليه في التعاليق. انا متاكد غيشوف هذا الفيديو، واللي شافو نقول ليه الله يهديك اخويا، الله يهديك، الله يهديك، الله يهدي كاع اللي كينوض فتنة بحال هكا، الله يهديه. ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. وخسرنا وقدر الله ما يبقى حتى واحد، ما يبقاش فيكم الحال زعما، فهمتوا؟ ما تنساوش تخليونا لايك والاشتراك. انا في الناس وكندوي. المهم كنخربق في الاخر، هاني ماشي مشكل. ما تنساوش تخليونا لايك وشي اشتراك ديالكم وشي تعليق زوين باش يبقى يوصلكم اي جديد ان شاء الله. باي باي.